سلام البنات ومرحبا بكم كامل في القناة. واليوم حبيت نشارك معكم يعني بعض المشتريات أو المصروف ليوم غدا إن شاء الله، بما أنه غدوة صيام إن شاء الله. وبالمناسبة حبيت نقول لكم كل عام وأنتم بخير، ورمضان مبارك عليكم وعلى الأمة الإسلامية جميعا. كما راكم تشوفوا هنايا راح نشارك معكم أول مقطع، وهو يعني الخضروات. كما راكم تشوفوا بما انه غدوة يعني الصيام، حبيت نشارك معكم مشتريات ليوم غدا ان شاء الله. كما راكم تشوفوا هنا راح نشارك معكم اول شيء الشلاطه. كما راكم تشوفوا هذه الشلاطه راهي كبيره جدا، يعني ما شاء الله. ما على باليش اراها في الفيديو واضحه، يعني صراحه ما شاء الله كما راكم تشوفوا. وهنا عندنا الفلفل البارد كما راكم تشوفوا، يعني راح يجي سلطه ما شاء الله. وهنا عندنا الثوم، يعني كلنا على بالنا باللي راه الثوم العام هذا غالي جدا. وهنا عندنا الليمون وعندنا الطماطم. وهنا عندنا يعني قطع الفطر المجمد. كما راكم تشوفوا الا كان المذاق تاعو يعني يعجبني راح نشاركه معكم ان شاء الله. وهنا عندنا الحشاوش وعندنا الارز المفور والارز البسمتي طبعا. وهنا عندنا الكرم يا البنات راح يجي محشي ما شاء الله، يعني روعة. اذا تحبوا راح نشارك معكم فيديو يعني كطبق ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا يعني صراحة أنا ننصحكم به، جربوه ما راح تندموا إن شاء الله. وهنايا راح نكمل معكم يعني بالمشتريات. كيما راكم تشوفوا يعني عندنا البطاطا اللي ما نستغناوش عليها على الإطلاق. كيما راكم تشوفوا يعني كمية لا بأس بها، راح تشد ممكن حتى الأسبوع. تجي يعني في أي شيء مغلية أو يعني تجي للبوراك كذلك. أنا نستخدمها في البوراك في المحشي مغلية. المهم يا البنات إذا كنت راح ندير يعني وصفات في الأيام القادمة راح نشاركها معكم إن شاء الله. وهنا انتقلنا بكم للجزء الثاني أو المشتريات من الجزء الثاني. كما راكم تشوفوا هنا عندنا يعني ما شاء الله صراحة هنا عندنا كل مستلزمات ليوم غدا إن شاء الله، يعني قدوة إن شاء الله نصموه بالصحة والعافية. كما راكم تشوفوا هنا عندنا الأجبان، عندنا هذا الجبن والجبن تاع البوراك يعني هذيك العلبة. وهنا عندنا الحليب البودرة والحليب السائل يعني للإفطار إن شاء الله. وهنا التمر وعندنا ثاني الدقلة كما راكم تشوفوا. وهنا الطاجين حلو، عندنا العنب المجفف والتين المشماش المجفف كنا نقولوا التين والبرقوقة كذلك. وما ننساوش الديول كيما راكم تشوفوا. يعني كاين اغراض يعني ما شاركتهاش معكم صراحه، وكاين اغراض راني شاركها معكم. هنا عندنا بلاكه البيض ونص البلاكه يعني يعني بدأنا فيها بصحتنا. وعندي هذوك الحبات يعني لقيتهم صراحه يعني مش مشققات كما حنا نقولوا. وهنا حبيت نشارك معاكم بعض المقتطفات كيما راكم تشوفوا. وبالمناسبة حبيت نقول لكم إلى عجبكم الفيديو والمحتوى قناتي، أنا أعرف إنها بسيط ومتواضع، إن شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم. حبيت نقول لكم ما تنسوش تجمجموا لي، تحطوا لي تعليق وتشتركوا بالقناة. وانا حبيت نمد لكم نصيحه، يعني قبل ما ينتهي الفيديو حبيت نمد لكم دي النصيحه بالنسبه للفرماج. انا شفتها صراحه في اليوتيوب، ما على باليش الى تصدق لي ولا لا. هنا راح نجربها، واذا صدقت لي راح نشاركها معكم ونقول لكم النتيجه. عندك هذيك الفرماج باش ما يخسرش وباش ما يديرلكش هذيك طبقه الماء. شفتها في اليوتيوب قالت لك يعني قلبه على فمه وديريه كيما هاك في كيس بلاستيكي كيما راني نشارك معكم في الفيديو. يعني ان شاء الله صراحه ان شاء الله تصدق لي، وصراحه راح نشاركها معكم اذا صدقت لي. ممكن يعني ماشي متاكده ما يديرش هذيك طبقه المياه. صراحه انا يعني السنه الماضيه جربت طريقه اخرى وما صدقت ليش، والسنه هذه جربت هذه الطريقه شفتها عند وحده في اليوتيوب. الى صدقت لي راح نشاركها معكم كيما وعدتكم ان شاء الله. يعني ما راحش يدير هذيك الطبقه الماء كيما تشوفوا شفتوا كنتو تاكلوا لي اورت تلقاو يعني هذيك المياه. شفتوا البنات هنا الفرماج كذلك يديرها اذا قعد يعني مده. وهنا كيما راكم تشوفوا
الى صدقت لي الطريقه راح نشاركها مع حباباتي ان شاء الله. وبالنسبه بعض النصائح كيما الشلاطه راح نمد لكم نصيحه عليها. تحبوا تغسلوا يعني تغسلوها كامل وديروها في كسكس، وهذاك الكسكس تقطروا يعني ما ترجعش ليها الماء، راح تجي لكم اطول مده تحطوها بكيس بلاستيكي. ولا تحبوا تغسلوا جزء والباقي ديروه في كيس بلاستيكي، اهم شيء تصيروا عليها يعني ما يدخلهاش الهواء ما يقصهاش. هذه نصيحه للشطاطه. بالنسبه للحشاوش انا مد لكم نصيحه وجربتها، تحطوها في بورتمونجي وتغلقوا عليها، اهم شيء الهواء ما يمسهاش. كذلك كاين ناس دارت لها دير لها يعني بابي، هذيك الطريقه انا ما تعجبنيش لاني نلقاها كامل ذبلت. يعني جربت طريقه القاروره، البابي ديريها في كيس بلاستيكي، جربت كامل الطرق. صراحه انجح طريقه لحد الان هي انك ديريها في بورتمونجي وتغلقي عليها، يعني بورتمونجي يكون عندها مغطى يعني محكم. فهمتوا عليا البنات؟ ولي تعرف أي معلومة ولا طريقة تشاركها معنا في التعليقات لما لا. وهنا كانت اللمسات الأخيرة والتحضيرات الأخيرة. كنت هنايا قليت كامل هذيك القهوة، يعني كاين بعض الحبات محروقات على بالي يعني نشوف فيهم، وكاين بعض الحبات يعني بني، معليش هاك راهم يلقموا بعضهم. وهنا غسلت يعني شلاطة جزء بسيط من الشلاطة درتو في ديك الكاسكاس، والباقي كيما وريتكم الطريقة خبيته في الكيس بلاستيكي. وهنا الدجاج كنت نقيت يعني ايضا جزء منه اللي نحتاجوه غدوه نقيته، والباقي راح نقيه العشيه. كما راكم تشوفوا غسلته وجدته درت له الملح الخل الليمون كل شيء وخليته يقطر في ذاك الكسكاس. وانا حبيت نقول لكم الى عجبكم المحتوى تاعي ادعموني بالاشتراك وشكرا، ورمضان مبارك عليكم وعلينا ان شاء الله. وكل سنه وانتم بخير، وصحه رمضانكم وصحه فطوركم وصحه سحوركم وسلام.